السلام عليكم الاخوان، كي داير؟ لاباس عليكم؟ الامور هاني. اليوم جيناكم فيديو جديد من ضيعة العالم الاخوان، بتاريخ 17 شهر 8 2024. الاخوان تبارك الله السلعة مليحه، سلعه اللهم بارك، 30 حوليه تبارك الله الاخوان، كاملة مليحة تبارك الله. فيها هنايا الاخوان شي حاجة قليله ضارة، وفيها شي حاجة يلا مطلوق معها الحوليه. الاخوان تبارك الله السلعة الاخوان، ما غاش نبقاو نشكروا لكم فيها، ان شاء الله نخليكم مع السي العالمي. تبارك الله، كي داير السي العالمي؟ مرحبا بك سعيد. لاباس عليك؟ والله الا الحمد لله. تبارك الله، كتبرع على الاخوان. والله ديما جديد، الحمد لله ديما. هذا الشيء اللي ديما. ها انتم الاخوان تبارك الله. والو كتجيبوا. هذاك الشيء اللي 30 حوليه راه مزرده، تبارك الله. 30 حوليه الاخوان تبارك الله، شي حاجة راه مليحة الاخوان. عاود ما عندي. هاز كاع ما فيها. والو عيد الله. باينة باينة هذه، ما فيها ما تجر. سير. ها انتم الاخوان تبارك الله السلعة مليحه. ما تنساوش الاخوان، اللي دخل عندنا جديد ما ينساش يشارك عندنا في الصفحة الاخوان وفي القناه، ان شاء الله ديما نجيبوا لكم السلعة مليحة تبارك الله. وبالنسبة دعمونا، راه ديما نجيبوا لهم. هذاك الشيء اللي كاين. بالنسبة للعيب هنايا الاخوان راه كاين والو الاخوان هنايا تبارك الله. العيب ما كاينش، العيب. اخوان تبارك الله الغلم كاملة صافيه. وبالنسبة لحنايا اللي كانت عندنا دابا كنشريو 35 بحال هادي دابا 30، كنشريو 35 ضروري كتصيف الجملة العيب ضروري، حنا كنعسو وكنحيدو وكنصوروا لكم شي حاجة صافية. جزاك الله. ها انتم الاخوان تبارك الله، اشد اشد الاخوان باش تبان. بسم الله سعيد. ها انتم الاخوان نبداو لكم بالصغيره الاخوان. عندك الله السلعة كبيره، اللهم بارك اللهم بارك، تبارك الله. الثوب كيدير ديال الغد. هذاك الشيء اللي الثوب ديال باينة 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 لا. شوف. ها انتم الاخوان تبارك الله، الناس اللي باديه وباغا تكسب شي حاجة مليحة ميصله، ما عليه ان شاء الله غير يتصل بالسي العالمي. فيها الاخوان قال لك بالنسبة دراره الاخوان قال لكم شي حاجة ضارة. كاين شي حاجة ضارة. ها انتم الاخوان. شي حاجة ضارة وشي حاجة لا، رزاق الله. بالنسبة للثمن العالمي هنايا؟ الثمن 54 اللي معطيه. 2700 درهم الاخوان لما يعطيها 54 وطالبين حنايا 56. الثمن مناسب. ثمن مناسب الاخوان على باقي الضيعات. الثمن. تمشي السوق تبارك الله راه كاين الثمن. ما كاينش الثمن، ما كاينش. ها انتم الاخوان. زيد زيد، هاك تولي، بارك الله. ها انتم الاخوان تبارك الله، نخليكم مع السلعة. راه بالنسبة للثمن كما قلنا لكم راه عاطين 54000 طالبين حنا 56، 2700 درهم اللي معطيه وطالبين حنا 2800. شوف شي كتولي عندنا ديال الفيرمات وكنجيب. فيرمات. ضروري. الاخوان بالنسبة لهاد السلعة راه ما مشرياش من السوق، راه مشريه من الفيرمات. كاين صحاب واللي بغى شي حاجة مرحبا. هذاك الشيء اللي راه كاين. كاين عندي 200 راس، اللي بغى شي حاجة مرحبا. راه كاينه 200 راس الاخوان ديال الحوليه اللي بغى. اللي بغى الغليظه، اللي بغى المويل، اللي بغى اي نوع جا عليه راه يصيبو، مرحبا بك. بالنسبة باش ما بغى يشري راه باش ما غيشري. بغى يشري يشري. وبالنسبة للفحوله تا هما راه كاينين. بالنسبة كما قال لكم الاخوان راه كاين. الفحوله تا هما، باش ما بغى يشري يشري. بالنسبة للعدد ديال الحوليه راه كاينه 200 حوليه اللي كاينه عند العالمي الاخوان. اللي بغى شي حاجة راه مرحبا به، اللي جا بغى يعزل راه ما عليه ان شاء الله غير راه حنا. الله يجعل اربعه، الله يجعل يبقى جوج. هذاك الشيء اللي كاين. جزاك الله وليدي. بالنسبة لمكان تواجد الاخوان، الضيعة ديال العالمي راه في قيصر الاخوان، اقليم 16. ها انتم الاخوان تبارك الله، السلعة بحال هاد السلعة تبارك الله راه ما غتلقاهاش في السوق الاخوان. ها انتم هذاك الشيء اللي ها انتم شوفوا.